هادي بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حبيب الله سبحان الله الحمد إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الحمد إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله الحمد إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا